طليع حمدان. ما بعرف، يمكن يكون شاعر كبير بس ما بعرف. شاعر الزجل المعروف طليع حمدان، أحد كبار شعراء الزجل في لبنان. بعرف كل شعراء الزجل في ألوف. نعم. اوعى تتصور اني بعرفهم كلهم، يمكن يكون شاعر كبير وانا ما بعرف. قال ما بيعرف طليع حمدان وشعري بيخلي الصخر يشهد له. شعري بيردي عقل الختان ويا ما بيردي جنن العقل.